وين الارشيف نتاعنا؟ الوزره هذه اللي رسمناها كي نحبوا نكملوا نراسلوها، اللي رفزونا نحب نعرفوا علاش رفزونا، نحبوا نحكيوا، عندنا مشاكل يا سي عبد الله، عندنا العباد تفدد، عندنا ناس ما عادش تنجم تخدم. يا سي عبد الله، احنا كجامعه وطنية نطالبوها اخويا باش تحرر لنا وتمد لنا جلسات تقديمها. ومدام بوشماوي قالت لك يا سي عبد الله شوف الواحد المحامي تاع ال fonds de commerce ورجعهم في ظرف شهر، ولو الشيء هذا. احنا رانا نلوموا على الجامعة الوطنيه، لا لا، مش اساسي عبد الله، هذا خوك، هذه خوك، انا نسال، انا عندي حق خاطر اني زاد العباد سالتني، اني خويا في محضر جلسه يا سيد النائب الرئيس اكتب لي، اني نطالب الغرفة الوطنيه، الجامعة الوطنية نطالبها اخويا باش تعطيني جميع المراسلات، اخويا توريني وين وصلت ثاني. انت كغرفه جديدة تو، اني جديد اول عام جديد، نحب نعرف وين ورانا راسلنا وشكون راسلنا، وين وصلت الوزره، كيفاش راسلناهم، والمواضيع اللي حكينا فيهم وين وصلوا. هذا كل كان نحب نعرف يعني باش نحب نعرف كيفاش نرجع للموضوع نتاعي، خاطر رانا قاعدين سبهلله، قاعدين نفس الموضوع rebelote عاود من جديد. اني رانا تعبنا، نحبوا الراس، نحبوا نعملوا هدف نخدموا عليه. هذه ناس تحب تخدم خويا، نحبوا، تعبنا، نحبوا الجامعة الوطنية تحدد لنا وتورينا وين وصلنا وشنو باش نعملوا وشنو برنامجنا. عندنا مشاكل، عندنا احنا الصنعة بتاعنا ولا باش يعرس، تو الصنعة بتاعي باش يعرس وما عندوش وما دخلش في الضمان الاجتماعي. قداش راسلنا احنا الضمان الاجتماعي باش ندخلوا الصنعة بتاعنا ضمن عملنا المستقلين؟ عندنا برشا، وين هو، وين وصلنا فيه الموضوع هذاك؟ باهي، اعطيني اني مثلا في القباضه السنة وين وصلنا؟ اعطيني اني في حق البقاء، اني نحب نعرف كتابيا بالسيد يا سي عماد، طيب انت، اني نحب نعرف كتابيا من الجامعة الوطنيه، مش قاعد نتكلم سي عبد الله، قاعد نتكلم في هيكل الجامعة الوطنية اللي هي اني متامنها على اسراري، متامنها على عرض. بربي سي الحبيب الكيلاني، في موضوع ال CNSS فهمتني، وقع مع ضياع نتاعهم مسكين، فهمتني، مشاو كنت نذكرك وقت عملنا مع طيابه والاستيراد، الناس كل حضرت ما عدا هو ما مشاش، صادقوا على الحمامات الطيبة نتاع الحمام، واحنا خويا خاطر سي الحبيب الله يرحمه ما مشاش، اما كانوا ينجموا. احنا عندنا الجامعة الوطنية وما ادراك، احنا عندنا الجامعة الوطنيه، شوف احنا الجامعة الوطنية وما ادراك، نبعثوا لك مراسله. لا لا، ما توا. اليوم السيد.